بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. سبحان الله ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. سبحان الله ما شاء الله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. سبحان الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط المستقيم. سبحان الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله